نتحدث عن مايك ابو جبل مجاهد والصوت. نجيكم بحسابي الثاني لان ذاك حسابي ما الشد علق وطلعت من عنده. المهم شنو هذا؟ هم معلق، خرب لي كم هم معلق هذا، وهذا هم معلق. يا حبايب قلبي، هاي هنا أنا نبلش وياكم. هنا عندنا واحد حدوث جديد من الديوانية هو، بس شنو يسوي نفسه مو من الديوانية، ما اعرف بعد، يقول انا من العمارة. المهم انحصر الولد يا باب قلبي، حصل كتل نحل سحل ما ادري شنو، اعرف خوات. وهاي هنا قلت له هب واحد ما ادري شنو، يقول لي بصم وليدي. شوف هذا وين، هذا حسابه اماني كذا ينكر. شوف اسمه الشار واسمه حسون ال دي بي اس ما ادري الرئيس مشيني. هذا هنا وانا جيت يا بعض قلبي، عليكم ويا المايك ويا المقطع. هاي هنا بعد قلبي كسرت مايك لان صعد الولد، صعد يشد عليهم ارهابي ما اعرف الولد من نجف على راسي، صعد يشد عليهم فما يصير اثنين نشد. انا اخذت فضوحهم بعد يا بعد قلبي، كسرت مايك الولد ما صعد. تحياتي لكم.